الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا يخيب من رجاه، الحمد لله الذي من توكل عليه كفاه وآواه، الحمد لله الذي يجزي بالحسنة إحسانا وبالسيئة تجاوزا وغفرانا، الحمد لله الذي كفانا وآوانا ورزقنا وأعطانا، الحمد لله الذي أولانا، الحمد لله الذي أعاننا وسترنا، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير، الحمد لله الذي يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، الحمد لله نور النور قبل الأزمنة والظهور، الحمد لله الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء وهو على كل شيء قدير، الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، الحمد لله الرحيم الرحمن الحنان المنان، الحمد لله القائل يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب كلها فاستغفروني أغفر لكم، الحمد لله الذي يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، الحمد لله الذي ترفع إليه القضايا، الحمد لله الذي يرفع البلايا، الحمد لله الذي يجزل العطايا، الحمد لله الرحمن معلم القرآن خالق الإنسان، الحمد لله الذي يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شان، الحمد لله الذي حكم بالفناء على العباد فكل من عليها فان، سبحان ملك الأملاك ومدبر الأفلاك، سبحان من يسيرنا في البر والبحر، سبحان من يستوي عنده السر والجهر، سبحان من تشرق العوالم بنوره، سبحان من تتزين الجنة بظهوره، سبحان من رعانا ونحن أجنة، سبحان ذا العطاء والمنة، سبحان من يوالي علينا صنوف النعم، سبحان من يدفع عنا ألوان النقم، سبحان من يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء، سبحان من له الكبرياء في الأرض والسماء، سبحان قاهر الجبابرة، سبحان من أفنى الأكاسرة، سبحان من هد صروح القياصرة، سبحان من أمره بين الكاف والنون، سبحان من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، سبحان من شرفنا وأكرمنا وبعث إلينا أحب أحبابه،
سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد أن جعلتنا من أمته وأتباعه وربطتنا به فنحن من أمته وأشياعه. اللهم لك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا ظاهرة أو باطنة، قديمة أو حديثة، فلك الحمد الذي تعلم أنك أهله، ولك الشكر الذي تعلم أنك أنت أهله. لك الحمد على نعمة الصيام، ولك الحمد على نعمة القرآن. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يوم القيامة يا رب العالمين.